مساء الخير يا شباب سينيور 2. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم مسز سارة. عندنا النهاردة هناخد بيور ماث. وعندنا في البيور ماث عندنا 3 حاجات. لطلاب العلمي هيبقى عندهم الجبر، وعندنا كالكولس، وعندنا التريجونومتري. الادبي نفس الكلام، بس في دروس اقل من العلمي. اوكي، الدرس ده في العلمي والادبي، معانا الادبي والعلمي مع بعض. بس العلمي، طلاب العلمي معاهم كتاب تاني اسمه Applied Mathematics، يبقى هياخدوا البيور وهياخدوا الابلايد، ده كتابين دول العلمي. الادبي هياخدوا كتاب واحد اللي هو الجنرال ماث، هو بيبقى شبه العلمي بس يعني دوسه اقل من العلمي. احنا العلمي عندنا دوس يعني اكتر شويه. ماشي. عايزاكم تكونوا مستعدين، منهج سهل مش صعب، بس عايز مذاكره. اللي هيكمل بقى ان شاء الله في رياضه فيعني يحاول يذاكر اول باول. وبرضو الادبي الموضوع مش صعب قوي، هياخدوا يعني لازم يبقى عندك حس في الماث شويه، لان عندك برضو في احصاء في statistics في تالتة ثانوي. ما تقطعش علاقتك بالماث على طول. اوكي، يلا بينا نبدا نشتغل. عندي النهارده هنشتغل real function، وعايزين نعرف يعني ايه اصلا function. لو كنت تكونوا فاكرينها من زمان، يعني ايه function؟ يعني انا عندي حاجتين. انا عندي مثلا هقولك ايه، عندي elements في الاكس و elements في الواي. يعني ايه elements في الاكس و elements في الواي؟ يعني مثلا لو عندي f of x equal x plus 2 مثلا، فانا هبدأ اكتب element في الاكس، ادخل اي element في الاكس، اعوض باي number يعجبك. 2 مثلا، 2 plus 2 is equal 4. يبقى الايمج عندي هنا مين؟ 4. كل الحاجات اللي في الاكس دي بنسميها دومين، او بنسميها الحاجة اللي احنا input، واللي طالع ده اسمه output اللي بيطلع function. كل element هنا يعني التو ملهاش الا الفور، في حاجة تانية لو حطيتها هتطلع يعني رقم تاني؟ لا، مفيش. لو 2 هتطلع 4. يبقى each element in x has only one image in y. بكده نسميها ايه؟ نسميها function. زي مثلا لا افكركم قبل كده، مثلا كان بيبقى عندي اهو x و y. مثلا لو الاكس فيها a b c، والواي فيها 2 3 4 5. فلو الاكس والواي امتى تبقى ما بينهم relation، ما بينهم function، وامتى لا. لو each element in x has only one image in y، يعني كل element هنا عنده image واحد. يعني ال A الصورة بتاعتها 2، ال B الصورة بتاعتها 3، ال C الصورة بتاعتها او الامج بتاعتها 5. فدي كده اسمها function. طب لو انا عملت كده، لو عملت ال B دي معاها 2 elements، يعني ال B عندها 2 images زي 4، دي هتبقى function؟ لا، قالك دي not function. ليه؟ لان ال element in x، ال x دي has 2 images، عندهم 2 images، ما ينفعش. احنا عايزين function يبقى لها 1 image. اوكي، يعني انا مثلا هقولك لو انا عايزه اكتب الفانكشن دي هتبقى equal ايه. طبعا انتوا عارفين ان هي بتبقى عباره عن order pairs، كنا واخدين الكلام ده قبل كده. A and 2 كل اتنين مع بعض، يعني ال A الامج بتاعها 2، و B and 3، و C and 5، كل واحدة الامج بتاعتها A. في حد عنده 2 images؟ لا، يبقى دي تمام function. طب لو كتبتلك relation كده 2 and 1، 3 and 5، 2 and 7، هتقولي دي function ولا لأ؟ تقولي طب تعالي يا مس نشوف. الاكس هنا ال2 عندها 1 image، ال3 عندها 1 image. ايه ده؟ ال2 رجعت تاني وعندها image تاني، يبقى ال2 عندها 2 images، ال1 وال7. ما ينفعش، احنا قلنا الفانكشن لازم يبقى دي ايه؟ not function. يبقى الفانكشن لازم يبقى ايه؟ each element in x has only one image in y، ودي معناها الفانكشن. طب لو جبت لك رسمه مثلا كده،
عملت لك اي جراف اهو هنا، وتعالى نشوف نعمل اي حاجة. سي مثلا عندي كده مثلا. تعال نشوف بقى كل ايمج هنا، كل بوينت هنا ليها 1 ايمج ولا اكتر. مثلا كده ادي 1 ايمج اهي، مثلا اكس هنا اهي عندها 1 ايمج 1 ايمج 1 ايمج، ما فيش حد عنده 2 ايمجز اهو، صح. مثلا البوينت دي الايمج بتاعتها الواي اهي الاكس دي عندها الايمج بتاعها اهو، الاكس مثلا 2 الايمج بتاعها اهو، وهكذا. طيب لو عملت لك الشكل كده مثلا اي حاجه، تعال نشوف هنا ايه. مثلا دي الاكس ب1 هلاقي لها 2 ايمجز، شايف في ايمج هنا فوق اهي، دي الاكس الايه السات بتاعتي النمبر بتاعي، والايمج بتاعه الصورة بتاعته على الواي. يعني الاكس لا همشي كده لحد الجراف بتاعي، سوري همشي لحد الجراف اهو مثلا، واطلع اهي كده تقطع الجراف، واشوف هنا ادي ايه، ادي دي واي 1 اهي. بص تعالى نشوف قطعة الجراف كمان من تحت اهي ليها واي 2، يبقى لها 2 images، يبقى دي ايه not function، يبقى دي not function. طيب قالك في طريقة تانية ممكن اعمل لاين vertical line، وده اسمه vertical line test. ابدأ اعمل lines كده vertical ولو قطعت في 2 points زي ما انت شايف كده تبقى هي not function اهي 1.1 يبقى 2 point، مش شرط يبقى هنا، ممكن اعمله في اي حتة. هبدأ اجرب بقى اهو، كل دول قطعوا في 2 points يبقى هي ايه not function. طب لو عملت هنا قطع في point واحدة اهي، تعالى بص اهو قطع في point واحدة، مش عارفة straight line اعمل كده ليه، استنى اهو هعمل لاين اهو هيقطع في بوينت واحدة، لاين اهو هيقطع في بوينت واحدة، هيقطع وهكذا. خلاص يبقى انا بجربه في كل حتة لقيته عمل cut in one point، يبقى دي function، يبقى دي function. اوكي ودي ايه not function عشان ايه عملت في ايه 2 points. تعال نقول الكلام تاني. قلنا الفانكشن اللي هي ايه امتى اصلا تكون function؟ لما يكون each element in x has only one image in y. طب نعرف ازاي انها function ولا لا؟ قلنا في طريقتين، الالجبرا، وقلنا ازاي هتلاقي كل image بس الاكس ليها one variable في y، ليها one image في y. الجرافيكالي هتعمل ايه vertical line زي هنا كده. لو عملت لك vertical line اهو تعالى نعمل vertical line اهو، هيقطع في بوينت واحدة في اي حتة تعجبك. اعمل vertical line وايه واعمل التست بتاعك، هتلاقيه قطع في بوينت واحدة اهي. طب هنا بقى عمل كات في ايه، عمل كات في 2 points اهي 1 point والبوينت التانية اهي. خلاص يبقى دي ايه، يبقى دي not function. هنا ايه طبعا function. ماشي. طيب لو جات لي مثلا قال لي ان الواي equal 7 مثلا اي نمبر، وهنا الاكس equal 4، انه فيهم function وانه not function، اعرف منين؟ تعال هعمل الاكسس بتاعتي اهو مثلا وابدا اقسمها. طبعا تعرف تقسمها يعني مفيهاش حاجه. هنقسمها ازاي؟ يلا بينا واحده واحده. بيقول لي y equal 7، يعني ايه y equal 7؟ يعني الواي عند الواي ب7 كده دي constant function. يعني ايه constant function؟ يعني ثابته اهي لاين كده مش بتتغير من عند ال7. اي حاجه هنا الايمج بتاعها 7، 1 الايمج بتاعه 7، 2 الايمج بتاعها 7، النيجاتيف 1 الايمج بتاعها 7، وهكذا. اوكي دي لو عملت لها vertical line test، تعالى نعمل vertical line test اهو، هلاقيه cut in one point اهي، cut in one point، cut in one point، كله قطع في بوينت واحده. يبقى هي function ولا لا؟ يبقى دي function. طب تعالى نعمل y equal 4، يعني ايه x equal 4 سوري، هاجي عن x 1 2 3 4، عند الاكس 4 وهعمل لاين.
اللاين ده اصلا هو vertical line يعني مش محتاج، يبقى دي على طول not function. ليه؟ لان عند الفوق عندها مليون image مش image واحد. عند الاكس اهي 1 2 3 4 عندها كذا image، يبقى دي على طول not function. يبقى هعرف منين انها not function؟ قلنا اول طريقة الجاف، وتاني طريقة اللي هي لو قال لي x equal اي number دي على طول not function من غير ما افكر. تالت طريقة قلنا اول طريقة الجاف اللي هي vertical line، لو عطيلي طبعا ايه، لو عطيلي جاف. تاني طريقة لو لقيتها اكتر من حاجة في ايه، في الاكس مثلا اهي الاكس متكرر، تبقى دي على طول not function، دي not function ودي not function لو عملت cut في 2 points. ماشي. اللي بعده ايه قلنا اهو لو الاكس equal number دي برضو not function، لو x equal number يبقى not function عشان هي تبقى vertical line اصلا، دي not function برضو. اوكي، كل دول هيبقوا not function وعرفنا يعني ايه function. خلاص تعالى بقى ايه ناخد for example كده، يلا بينا. بيقولي which represent y is the function، مين فيهم function. تعالى نبص كده واحدة واحدة مع بعض. هعمل vertical line بتاعي واشوف دي طبعا ايه اهي. تعالى نعمل vertical line، تعالى نعمل vertical line اهو في اي حتة تعجبك اهو، قطع في نقطتين يبقى دي not function. طيب تعالى دي نعملها، لو عملت هنا هتقطع في 1 point، هنا في 1 point، بس في نقطة يعني لو عملت هنا في الكريتيكال، في الحتة الكريتيكال دي اللي يعني اللي هو كاني بتلكك لها كده، هتقطع في 2 points. او بمعنى اصح من غير ده، في 2 ال1 عنده 2 images، او شايف ال1 عنده 2 images، عنده image في الاولانية هي 2 وimage تانية اللي هي -2، فدي طبعا not function. اوكي طيب تعالى نشوف اللي بعديه. ده ممكن اعمل اي لاين في اي حتة برضو ايه ما قطعتش، يبقى دي function، يبقى دي هي الفانكشن. طبعا قلنا الvertical line not function، يبقى انهو واسمة هتبقى C. جميل. طيب سؤال تاني بيقولي which of the following not represent function، مين فيهم مش function، مين في دول مش function. تعال نشوف واحدة واحدة كده. احنا قلنا الفانكشن اللي هي هتبقى ايه، ليها 1 image في الاكس، ليها 1 image. طيب تعال نشوف كده، هنا 1 image هنا في هنا دي opened، هنا مش موجودة. opened دي يعني مش موجودة، وهنا closed يعني هي مش موجودة هنا لكن موجودة هنا. تمام، يعني موجودة في حتة واحدة. اوكي يبقى دي function، يبقى دي function. ماشي، انا عايزة النوت، خلي بالك شوف السؤال عايز ايه. طيب دي لو عملت ايه، لو عملت vertical line كلها function برضو، ما فيش حد اتكرر معايا مرتين. طيب دي vertical line برضو هتبقى ايه، برضو function، كل دول function. يبقى دي، طب ما انا لازم افهم بقى. تعالى نشوف، طب ما دي زي دي يا ميس ما شبهها، بس خد بالك في هنا دي closed يعني موجودة معانا، وهنا closed يعني الزيرو عنده 2 images، ال1 والنيجاتيف 1. خلاص يبقى هي موجودة في حتتين، مش موجودة في حتة واحدة، موجودة في حتتين. خلاص يبقى دي على طول هي دي not function. ماشي يا حبايبي، يا رب تكونوا استوعبتوها معايا ايه الفانكشن وايه اللي نوت فانكشن. ده بالجايف. تعال نشوف بالالجبرا ازاي تبقى فانكشن وامتى تبقى نوت فانكشن. هعمل ايه، هعمل حاجه بسيطه قوي. تعال نشوف اول واحده y equal 3x، دي لينير صح. لو انا حطيت الواي الاكس باي element هتطلع الواي بإليمنت واحد. حطيتها مثلا اكس اهو مثلا، تعال for example y equal 3، حط لي اكس بزيرو ماشي بلس 9 هتبقى equal ايه، دي زيرو طبعا تبقى 9، يبقى الزيرو عنده 1 image صح. طيب تعال يبقى دي هتبقى function ولا لا، يبقى كل element اي element هحطه هنا هيطلع له image مختلف، مش هيطلع مش هيطلع ابدا 2 images. يبقى دي function يبقى دي function.
طيب تعالى نشوف دي فانكشن ولا لا. y باور 2 equal x بلس 4. حط لي الاكس باي حاجه تعجبك. هحط مثلا x equal 2 مثلا. ماشي، يبقى y باور 2 equal 2 بلس 4. 2 بلس 4 equal 6. y باور 2 equal 6. وانا بجيب الواي هعمل سكوير روت. سكوير روت لازم يبقى له حاجتين، بوزيتيف اور نيجاتيف. يعني ايه بوزيتيف اور نيجاتيف؟ يبقى عندي انا حلين دلوقتي، يبقى عندي two solutions. يعني ايه two solutions؟ يعني الاكس اللي هي 2 عندها two images. يعني الاكس عندها، يعني اكس لو كانت ب2 هيبقى عندها يا اما الواي ب روت 6 يا اما الواي بنيجاتيف روت 6. خلاص، طالما عندها two solutions يبقى دي على طول not function. طيب اعرف يا ميس ازاي بقى؟ اعرف على طول الواي لو الباور بتاعها even. الواي لو الباور بتاعها even خلاص دي هتبقى not function على طول من غير ما افكر. يبقى دي الحالة اللي بعديها ان الواي الباور بتاعها even. تعالى بقى نشوف اجيب ازاي الدومين بتاع الريل فانكشن. طيب الريل فانكشن دي ليها انواع، ليها تايبس. ايه التايبس بتاعتنا؟ عندي اول تايب بولينوميال فانكشن. طبعا مش فاكرين يعني ايه بولينوميال فانكشن. البولينوميال فانكشن اللي هي اي فانكشن قدامك تكون مثلا first degree second degree third degree، زي اللي هما ايه كنا واخدينها قبل كده، مثلا f of x equal to x plus 3 ودي first degree مثلا. ما فيهاش fraction، ما فيهاش roots، دي polynomial function. ماشي، الدومين بتاعها على طول من غير ما تفكر بتكون r. يعني اي حاجه في الدنيا حطيتها في الاكس هتطلع لي real number، ما فيهاش اي مشكله، بسيطه وسهله. اول ما تلاقي بولينوميال فانكشن تحمد وتشكر ربنا، دي هتطلع ايه على طول؟ هتطلع الدومين بتاعها r. وكمان الرينج بتاعها هيكون r. ويعني ايه رينج هقول لكم بعدين برضو، ان هو الرينج اللي هو الايمجز، برضو الايمجز للاكس هنقولها بالتفصيل. ماشي، يعني اي بولينوميال فانكشن هتبقى الدومين بتاعها r. يعني سي انا قلت لك f of x equal x باور 2 بلس 2x بلس 1 مثلا، دي بولينوميال فانكشن. يا ميس بولينوميال فانكشن، يبقى الدومين بتاعها ايه؟ خلاص، كل الحاجات تنفع. طب يعني ايه دومين اصلا ويعني ايه رينج؟ تعالوا نقولها الدومين all possible inputs، كل الحاجات اللي بحطها زي ما انا قلت لك قبل كده، كل اللي بحطها في الاكس دي اسمها دومين. كل الاوتبوت او الحاجات اللي بتطلع لي، الفاليوز اللي بتطلع لي اللي هي الواي دي اسمها رينج. ماشي، يعني زي مثلا عندك f of x equal x plus 1. زي مثلا انت نويت تحط الاكس بفور مثلا، اوكي. لو الاكس بفور دي اسمها input، يبقى الاكسات دي input. x 4 plus 1 هتطلع 5، دي output، دي اسمها range. مش هتبقى نمبر واحد طبعا، هتبقى كذا نمبر. والانبوت ده اسمه دومين. يبقى الدومين بجيبه من الاكس ورينج بجيبه من الواي. ليه؟ عشان اف اوف اكس احنا اتفقنا قبل كده ان اسمها واي. اوكي، مثلا لو حبيت اعملها لك بالجراف عشان اوضح لك اكتر، مثلا اهي هو ده هيبقى ستريت لاين، طبعا هيكون ستريت لاين، بس يعني عايزين شكله احلى من كده مثلا برضو. ماشي، كأنها دي 1. عندك لو حطيت الاكس في 4 مثلا هتطلع كده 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 كده، وتشوف الايمج بتاعها هنا هيطلع الايمج 5. خلاص تمام، ده كل اللي على الاكس ده اسمه، كل الارقام اللي على الاكس دي اسمها دومين. ماشي، كل الارقام الايمجز اللي على الواي اسمها رينج اللي هي الاوتبوت. اوكي، دي اسمها ايه؟ بولينوميال فانكشن. او مثلا سكند جاي اهو، اللي قلنا على طول دومين ار، وقلنا رينج. طالما الدومين ار رينج على طول هيبقى ار، عشان دي بولينوميال فانكشن اللي هي الايمجز بتاعتها. خلاص، تعالوا نخش على راشنال فانكشن. وايه من اسمها راشنال؟ يعني فراكشن، يعني هتبقى عبارة عن فراكشن. ودي بتبقى الدومين بتاعها كنا واخدين قبل كده ان اللي هي كل الارقام الار ماينس السيت اوف زيروز اوف دينومينيتور. يعني ايه الكلام ده؟ زي مثلا انا عندي 1 over x plus 2. اوكي، دي الفانكشن بتاعتك.
فالدومين بتاعي هنا هيكون ايه؟ كل الارقام تنفع ما عدا مين؟ ما عدا مين؟ ما عدا مين؟ ما عدا الرقم اللي يخلي اللي تحت ده بزيرو. ايه اللي يخلي اللي تحت ده بزيرو؟ ايه رايكم؟ ايه اللي يخلي اللي تحت ده بزيرو؟ لو حطيت الاكس دي بكام؟ بنيجاتيف 2. لو حطيتها بنيجاتيف 2 هيبقى ايه؟ هيبقى 1 اوفر 0. دي ملهاش معنى. يبقى هقول له الدومين هنا عندك، والدومين دي كل الارقام اللي اقدر احطها في الاكس. هيبقى الار كل ريل نمبر معايا تمام except ما عدا مين بقى؟ ما عدا نيجاتيف 2. ليه؟ عشان نيجاتيف 2 هتبقى undefined، هتخليها number over 0 undefined. يبقى الدومين هنا كله هيبقى r minus نيجاتيف 2. مثلا هنا 1 over x زي ما انا كاتبه، تبقى طبعا x مش عايزينها تبقى بزيرو، يبقى r minus 0 r different 0 ورينج نفس الكلام. اوكي تعالى نشوف امثله اكتر اهي. 4 over x plus 3. فهنا الدومين هيكون ايه؟ قلنا طبعا r difference. r difference ايه؟ ايه اللي يخلي اللي تحت بزيرو؟ لو حطيت الاكس بكام؟ بنيجاتيف 3، صح؟ يبقى كل الارقام تنفع ما عدا النيجاتيف 3. طيب دي تعالى بقى نعملها ايه بالتفصيل بقى اكتر، مش هينفع اعملها بعينيا. فهعمل x باور 2 plus 25 doesn't equal 0. مش ده اللي احنا قلناه؟ لما اللي تحت doesn't equal 0 ودي دي هناك، يبقى x باور 2 doesn't equal 25. طيب يعني مفيش حاجة دي لو عملت لها بالنيجاتيف طبعا، لو عملت لها روت هتبقى doesn't belong للار، مش موجودة في الار اصلا، صح؟ يبقى مفيش حاجة في الدنيا هتخلي دي ما تنفعش، هتخليها بزيرو. مفيش حاجة في الدنيا تخليها بزيرو، صح الكلام؟ يبقى الدومين هنا كله هيبقى ار، يعني كله معانا، مفيش رقم احطه تحت يخليها بزيرو. اوكي، لان اي رقم حتى لو نيجاتيف 25 لو عملت لها باور 2 فاوريدي النيجاتيف هيتكنسل، فمفيش رقم يخليها بايه؟ بزيرو ابدا. تمام. تعال نخش على نمبر 3. نفس الكلام، يلا بينا. x باور 2 minus 5x plus 6 doesn't equal 0. ممكن اعملها factorize، ممكن اعملها calculator. شوف ايه الارقام اللي تخلي النمبر ده بزيرو او الاكسبريشن ده ايه. انا عايزه 2 numbers التايمز بتاعهم 6 والديفرنس بتاعهم 5. مين؟ 6 times 1 نيجاتيف وهنا بوزيتيف عشان يبقى الميدل تيرم نيجاتيف 5. او ممكن اعملها بالكالكوليتر لو انا مش عايزه. ال6 دي هتروح الناحيه التانية تبقى 6 ودي هتروح نيجاتيف 1. يبقى التو نمبرز دول لو حطيتهم، دول نمبرز لو حطيتهم تحت هيبقى بزيرو. يبقى انا عايزه كل الارقام ما عدا دول، كل الارقام معايا تنفع ما عدا دول. اوكي، يا رب تكونوا استوعبتوا. يبقى دي هتبقى r difference مين؟ 6 ونيجاتيف 1. ماشي. تعالوا نخش على السكوير روت بقى او الكيوب روت او اي روتس. ازاي اجيب الدومين لفانكشن فيها روت؟ اعمل ايه؟ تعالى بقى الموضوع بسيط. هبدأ اشوف اللي فوق الروت ده اللي هو الانث ده، الان باور ده ايه او روت ده ايه. لو ايفن بعمل حاجة، لو اود بعمل حاجة تانية. قالك لو اود الموضوع سهل جدا فيبقى الدومين كله ار وخلصنا. امال لو ايفن هنعمل ايه؟ قالك هناخد اللي تحت روت ده ونعمله more than or equal 0. ليه يا ميس more than or equal 0؟ عشان الايفن روت او السكوير روت او اي روت ايفن ما ينفعش تحتيه روت بالنيجاتيف، فعشان كده لازم تكون ايه؟ more than or equal 0. ممكن تنفع 0 تمام، وعايزين حاجات ايه؟ بوزيتيف، ما ينفعش الايه؟ النيجاتيف خالص. تمام. يعني هنا هتبقى ايه؟ هحط الاكس more than 0 ده هيبقى الدومين، ولو اكس اكبر من 0 يبقى الواي اكبر من 0 ده رينج. الواي رينج تبع الواي. طيب نتكلم اكتر عنهم. هنا او هحط ده even. اوكي، يبقى x minus 3 more than or equal 0. ودي الناحية التانية يبقى x more than or equal 3. يبقى الدومين هنا ايه؟ الدومين هيبقى كل الارقام الاكبر من 3. هكتبها in ايه بقى؟ in form of ايه؟ interval، على شكل interval. بيبدأ من ايه الانترفال ده؟ بيبدأ من 3 more than يعني infinity، لحد الانفينيتي more than. طب اعملها closed ولا open؟ طالما في داش هنا تبقى closed، هنا طبعا ايه؟ open. طب تعالى نشوف الجزء ده اللي بعديه. even power even root. تمام، يبقى هاخد اللي تحت root واعمله more than or equal 0.
طيب عامل ايه بقى في النيجاتيف اكس دي؟ انا مش هتبقى حلوة قوي لو انا ايه خليتها. ممكن اعمل تايمز نيجاتيف 1، اعمل تشينج ساين لكله، يبقى دي هتبقى نيجاتيف 2 ودي هتبقى بوزيتيف اكس. الحمد لله. وانت بتعمل تشينج ساين غير كله، يبقى الساين دي كمان هتتغير. 0 تايمز نيجاتيف 1 بايه؟ 0. كده بقت سهله بقى. وادي لي دي الناحيه التانية بالبوزيتيف، يبقى اكس less than or equal 2. يبقى الدومين هنا هيبقى ايه يا حبايبي؟ هيبقى من اول 2 less than. يعني ايه less than؟ لو احنا عاوزين نعملها نمبر لاين كده عشان نبينها لكم، يبقى 2 less than 2 يعني كل الحاجات اللي اقل من 2 دي، يعني نيجاتيف انفينيتي لحد 2، ودي طبعا closed. يبقى من نيجاتيف انفينيتي همشي من الشمال لحد ما اوصل لل2، ودي طبعا closed، والانفينيتي طول عمرها opened. ماشي، يا رب تكونوا استوعبتوا. طيب دي جاهزه بقى، بيقول لي كيب كود، فاقول له الدومين على طول يا عم ايه على طول، مش محتاجه اعمل حاجه على نفسها. طيب ايه اللي بعديها دي؟ لو كانت اوفر يعني 3 اوفر كده، فانا هاخد المفروض اللي تحت الروت ده كنت بعمل له ايه؟ اكس ماينس 3، كنت بعمل له مور ذان اور ايكوال 0. قال لي ستوب عندك بقى، خلي بالك. اور ايكوال مش هنعمل ايكوال ليه؟ عشان ما ينفعش تحت بيبقى بزيرو، يبقى الدينومينيتور هنا doesn't equal 0، ما ينفعش يبقى بايه؟ بزيرو. يبقى انا هشيل العلامه اللي انا حطيتها دي، انا مش عايزاه يبقى ايكوال، عايزاه مور ذان بس، عشان لو بقى زيرو مش هينفع. وهشتغل عادي اوديه هناك، يبقى x more than 3. يبقى الدومين هنا ايه يا حبايبي؟ اكبر من 3، يعني من 3 and more than يعني infinity open، وهنا هتبقى open. خد بالك بقى من الحتة دي مهمة، حاجات التريكي دي. طيب عايزة افكرك بحاجة، ايه هي بقى؟ في حاجة كنا واخدينها زمان يعني قريبة شوية، بس ايه نرجع مع بعض او نقولها تاني. لو عندي inequality مثلا اهي، ده الجزء ده مش موجود مع حبايبنا بتوع الادبي العلمي بس ده. وعطينا مثلا equation second جاي مثلا وعملها inequality يعني more than or less than والكلام ده كله. فانا عندي rules بقى، ايه rules دي؟ مثلا اهي عندي اهي function اهي، بدخلها على الكالكوليتر واجيب التو روتس اللي هما ال والام. تمام. لو كانت more than or equal فهيطلع لي ايه؟ يعني ايه more than or equal؟ يعني انا عايزه الحاجات دي واللي اكتر منها، فهيبقى ايه؟ يعني دول اهو، عايزه ال والام واللي اكتر من ده واللي اصغر من ده. تمام. يعني عايزه اللاين كله ما عدا الحته دي. يعني ايه اللاين كله ما عدا الحته دي؟ يعني difference ال والام، بس لو هما closed اعملهم opened. بعمل العكس عشان مش عايزاهم. اوكي. طيب العكس، لو كانت opened هعملهم closed، يبقى هما موجودين هنا مش موجودين هنا، والعكس. طيب الليس ذان بقى دي طيبه، الليس ذان دي ما بعملش ولا حاجه، ليس ذان باخدها زي ما هي. ليه؟ لانه بيبقى من ال ام وبس، هما الحته دي انا عايزاها. لو less than or equal يبقى باخدهم معاه. طيب less than بس يبقى هشيلهم، هيبقوا opened، ودي علامة ال closed ودي علامة ال opened. تمام. دي rules بتاعتنا. طب هنستخدمها ازاي؟ تعالوا يلا بينا. اهو مثلا equation اهي second جاي اهي x power 2 minus 16. عادي هعمل ايه فيها؟ المفروض ان انا باخد ده x power 2 minus 16 more than or equal 0. صح الكلام؟ طيب ايه التو روتس عندي هتبقى كام وكام؟ مفروض لو انا عملتها على الكالكوليتر او عملتها مع نفسي، يعني هعمل x باور 2 equal 16، عملت لها سكوير روت هتبقى 4 بوزيتيف و نيجاتيف 4. صح. يبقى روتس اللي عندي 4 ونيجاتيف 4 اهو، نيجاتيف 4 و 4، وهم ادي كلوزد وادي كلوزد. طب انا عايزه انه جزء، عايزه اللي اكبر منه اهو واللي اصغر من ده اهو. ماشي. يبقى انا عايزه ايه؟ يبقى على طول اول ما تشوف more than يبقى difference، يبقى الدومين هنا difference نيجاتيف 4 ل 4، ولو هما closed اعملهم opened. ده الدومين بتاعك. اوكي. طيب تعالى نشوف الجزء ده اللي بعديه. نفس الكلام، هاخد اللي تحت root واعمله ايه؟ more than or equal 0 or equal 0. لا تقولي استني عندك. ادي اهي كده، طالما الروت ده تحت
هتقولي لا يبقى more than بس يا ميس، ما مش بحط more than و equal عشان ما ينفعش تحت بزيرو. تمام. طيب قلت لكم اول ما الاقي الاكس بالنيجاتيف اعمل ايه؟ تايمز نيجاتيف 1 او تشينج ساين اوف اول، اغير كله. يعني نيجاتيف 4 نيجاتيف 3 اكس بلس اكس باور 2. بعمل كده ليه؟ عشان الاكس باور 2 تبقى بالنيجاتيف، وطبعا هعمل تشينج الساين دي، خد بالك هتبقى ليس ذان زيرو. رتبها بقى عشان تبقى شكلها حلو. يبقى الاكس باور 2 بعد كده 3 اكس نيجاتيف 3 اكس بعد كده نيجاتيف 4. ماشي more than بس. بعدين اعمل ايه؟ دخلها على المود ايكويشن على طول واعملها. هتطلع لك التو روتس بتوعك. ماشي، هيطلع لك الروتس بتاعتك على طول. الروتس عندي هتبقى نيجاتيف 1 and 4. دي روتس بتاعتي نيجاتيف 1 و 4. تعالى نعملها على النمبر لاين كده وهي للزين، خد بالك اهي نيجاتيف 1 و 4 اهو. لو عايزين نعملها على النمبر لاين فانا عندي الاتنين اوبن طبعا اهو، وعايزه للزين يعني عايزه اللي ما بينهم بس. يبقى الدومين هنا هيبقى ايه يا حبايبي؟ هيبقى من نيجاتيف 1 ل 4 والاتنين اوبند. الليزن طيبة مش بتعكس حاجة، لكن المور ذان دي شوية شوية بتعكسه. اوكي، لو بتكونوا استوعبتوه. خلاص، يلا بينا على البيس وايز فانكشن. يعني ايه بيس وايز؟ يعني فانكشن بس متقسمة على جزئين او 3. يعني ايه متقسمة على جزئين او 3؟ يعني في جزء ماشي بحاجة وجزء تاني ليه فانكشن تانية، بس بتبقى في الاخر هي فانكشن واحدة. طيب اجيب الدومين ازاي بتاعها؟ قالك الموضوع سهل اوي. هتعملها على الايه؟ على الاكس اكسس كده. عندك اول جزء قالك 2 ماينس اكس ايا كانت الفانكشن دي ايه، الدومين بتاعها اهو الاكس less than 0، يعني من 0 opened كل الحاجات اللي اقل منها، مش كل ده معانا. طيب الفانكشن التانية الجزء التاني قال لي من 0 بس more than، يعني امشي كده كل ده معانا. طيب خلاص، يبقى الدومين كله ايه؟ كل اللاين ما عدا في مين؟ في اهي جاب في النص دي انا مش عايزاها. يبقى الدومين هيبقى اللاين كله ما عدا مين؟ ما عدا الزيرو مش معانا. ماشي، زي الانترفال كده لما كنا بنعملها زمان. تعال نشوف دي كده اهو. تعالى كل واحدة هعمل لها نمبر لاين وابدأ ارسم. اوكي، يلا اول واحدة قالك من 0 ل 2. ماشي حلو، الاتنين كلوزد. تمام، ادي الاتنين كلوزد اهو. طيب تعالى نشوف اللي بعدها من 2 ل 4. من 2 ل 4 دي اوبند ودي اوبند. ماشي. طيب تعالى نشوف اللي بعدها من 4 ل 6. من 4 ل 6 والاتنين كلوزد. ماشي، تعالى نشوف بقى ايه اولنا فين واخرنا فين، ولو عندنا حاجة في النص مش موجودة بشيلها. اولنا من عند الزيرو اهو، مشيت لقيت التو موجودة هنا ومش موجودة هنا. طيب المقفول يقفل المفتوح، يعني ده خلاص it's enough كأنه خلاص موجود، يبقى دي معانا. ماشي، امشي لقيت الفوق بس مفتوحة opened وهنا closed، خلاص it's enough ان هي في واحدة فيهم closed يبقى هي معانا لحد ما وصلت للسيكس. closed يبقى كل ده معانا. يبقى اولنا يبقى الدومين هنا ايه؟ من اول الزيرو لحد السيكس والاتنين closed ومفيش اي حاجة مش معانا فيهم. اوكي، طب سي الفوق دي كانت open، خلاص هقول له ماينس 4 مش معانا الفوق. جميل. طيب تعال نشوف ايه بقى ازاي اعمل identifying للدومين ورينج بس من على الجاف. اقف معايا دايما على طول. الدومين بجيبه من الاكس اكسس، وانا قلت لكم ازاي. يعني ايه؟ يعني النمبرز او الاليمنتس اللي بحطها في الاكس، والرينج بجيبه من الواي اكسس. يعني ايه الكلام ده؟ بشوف الايمج او الرسمه بتاعتي اهي، صورتها على الاكس ايه، شكلها على الاكس من اول فين لفين، وانا ماشيه كده وانا ماشيه اهو من اول مين؟ من اول نيجاتيف 3. كل ده اهو نازل كل ده الايمج بتاعته اهو، كل ده الايمج بتاعته اهو، وهكذا كل ده لحد ما وصلت لمين؟ نهايتي فين؟ نهايتي على الاكس من 3 لحد نيجاتيف 3.
يعني البداية من نيجاتيف 3 سوري، بدايتي من نيجاتيف 3 على الاكس ونهايتي لحد 3 على الاكس برضه. يبقى الدومين هنا هيكون من نيجاتيف 3 ل 3 والاتنين كلوز طبعا لان الاتنين مفهومش اي حاجة اوبن. طيب arrange هشوف الصورة بتاعة الرسمة بتاعتي دي على الواي. تعالى نشوف الصورة بتاعة الرسمة دي على الواي فين. همسح بقى الكلام ده واشوف الرسمة على الواي ايه اهي. تعالى نشوف هنعمل لاينز كده او الرسمة بتاعتي او الصورة بتاعتي او ارتفاع الرسمة دي فين اهي. هنا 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 بدايتي من عند الزيرو ونهايتي عند التو. ارتفاع الرسمة دي من فين؟ من زيرو لتو والاتنين كلوزد عشان مفيش حاجة فيهم فاضية. تمام. وهنا دي طبعا كلوزد برضه. راحت فين؟ تمام. يا رب تكونوا استوعبتوها. طب تعالى ناخد رسمة تانية فيها شكل غريب شوية. عندك هنا بقى ايه الدومين؟ يبقى هشوفه من على الاكس. بدايتي فين في الاكس؟ رسمة اهي بدايتها هنا اهو. من عند مين؟ من عند النيجاتيف 4 اهي بدايتك. بدايتك اهو من عند النيجاتيف 4 صح. وهبدأ انزل كل ده معانا كل ده معانا كل ده معانا صح. كل ده معانا لحد فين؟ لحد ال2. تمام. يبقى من نيجاتيف 4 ل2 بس. هكمل الرسمة الباقية. عندي ال2 هنا opened وهنا closed. خلاص احنا قلنا المقفول يقفل المفتوح، يعني it's enough ان واحدة تبقى مقفولة بس. خلاص هكمل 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 لحد ال5. يبقى خلاص يبقى احنا ايه من اول فين لفين اهو. انا بجيب من على الاكس الدومين من على الاكس عشان الناس اللي بتتلخبط. من اول نيجاتيف 4 لحد ال5 وابدا ابص دي شادد خلاص يبقى دي كلوزد. دي شادد يبقى دي كلوزد. تمام. ده اسمه دومين. طيب تعالى نشوف الرينج بقى. تعالى نمسح اللي احنا عملناه ده كده وركز معايا في الرينج هيبقى عامل ازاي. هشوف الايمج بتاعت الرسمه دي او ارتفاع الرسمه دي على الواي. خلاص اهي بدايتي اهي هنا اهي. مش تعالى نعملها بالاسهم احلى. اهو من اول 5 او كل ده معانا كل ده معانا كل ده معانا اهو. وهكمل اهو كده كده كل ده معانا. طيب وهنا برضو بقيت الرسمة ده معانا ده معانا ده معانا ماشي كل ده معانا. ودي الحتة دي مقفولة وهنا مش موجودة بس موجودة هنا. يبقى بدايتنا فين بقى؟ من فين لفين؟ بدايتنا من ال1 لحد ال5. كل الجزئية دي اللي انا عاملاها هنا دي معانا. يبقى من فين لفين؟ اهي عشان الرسمة تبقى اوضح بالنسبة لك اهي. من اول نيجاتيف 1 ودي البداية من اول 1 سوري لحد النهاية عندي 5 وانا ماشية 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 مفيش حاجة مش موجودة. ولو دي الحتة دي مش موجودة بس موجودة هنا فخلاص اوريدي هي موجودة. يعني من 1 لحد 5 والاتنين كلوزد عشان اخرنا كلوزد اهي. واولنا عند ال1 opened. بص بقى اهي. يبقى شوف الاول اهي دي كلوزد خلاص يبقى ال5 كلوزد. ال1 شايف السيركل اوبند ازاي؟ يبقى ال1 ده هيبقى اوبن مش معانا. اوكي. يبقى تكونوا استوعبتوها. كل ما تحل اشكال اكتر هتفهم انا قصدي ايه. طيب تعالى نشوف اللي بعديها. هنا عايز الدومين وعايز رينج برضه واحنا خلاص عرفنا الدومين من على الاكس ورينج من على الواي. بس في حاجه مختلفه هنا في سهم في ار يعني مكمله اسمه مكمله هنا مكمله معاه. يعني لو جيت الامجز بتاعتهم كل ده من على الاكس يبقى من نيجاتيف انفينيتي وهنا نفس الكلام مكمله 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 لحد انفينيتي. يبقى كلها من اولها لاخرها يعني طيب رينج بقى. تعالى شوف ارتفاع الرسمه من اول فين. هي تحت. بص السهم ده مكمل تحت مكمل كل ده معانا تحت كل ده معانا. يعني برضو من نيجاتيف انفينيتي هطلع لحد ما بدايتي فين؟ من عند ال1. يبقى من نيجاتيف انفينيتي لحد 1. ببدأ من صغير وبعدين للكبير. نيجاتيف انفينيتي طبعا اوبن وال1 هبص عليه كلوزد يبقى هو كلوزد. تمام. واحدة كمان عاوزين نستوعب الدومين والرينج يبقوا تمام نبقى فاهمين قوي احنا بنعمل ايه. طيب تعالى هنا الدومين هنا من اول فين لفين؟
الدومين يعني السوا على الاكس، كل ده معانا، كل ده معانا، كل ده معانا، وده كل ده معانا، كل يبقى اه. طب رينج اللاين ده كله لو جيت مسكته كده وزحزحته، مسكته كده وكده، عملت له زي موف مثلا سوي اهو، عملت له اهو مثلا ده اهو، زحزحته كده وشفت الايمجز بتاعته اهي، كل ده كل ده ايمجز بتاعته هنا هنا هنا، يعني من اول نيجاتيف 2 اند سو اون نيجاتيف 2 لحد كل ده معايا. طب والوان معايا؟ اه معايا، هو اوبند هنا بس كلوزد هنا، موجود هنا، يبقى من اول نيجاتيف 2 لحد انفينيتي لحد الاخر. طب النيجاتيف 2 كلوزد، اه عليها كلوزد، يبقى كلوزد. اوكي، دي كده رينج والدومين. طيب هقول لك على حاجه بقى كده مثلا لو سي انا عندي هنا مثلا 1 ونيجاتيف 1، وعندي هنا لاين سوري خليها اوبند اهو، من اول هنا كده واللاين اعمل كده، وهنا اوبند برضو واعمل كده، وبقول لك جيب لي الدومين ورينج. الدومين هشوف الشكل على ايه؟ على الاكس. الدومين هنا هيبقى ايه؟ كل ده كل ده معانا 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 معانا، ما عدا مين؟ ال1 الايمج بتاعته زيرو مش معانا، والنيجاتيف 1 الايمج بتاعته على الاكس برضه زيرو مش معانا. يبقى مين؟ يبقى اللاين كله معانا ما عدا الحته دي اللي هو الزيرو مش معانا، يبقى ار ماينس زيرو عشان الايمجز بتاعته مش معانا، فاكيد هو مش معانا. طيب رينج هنا هيبقى ايكوال ايه؟ تعال نشوف رينج. احنا قلنا رينج ده الايمج بتاعه هنا 1. طب ما ال1 مش معانا، مالناش دعوه، بس ده كله ايمج بتاعه 1، يبقى ال1 معانا عشان ده constant function. اي حاجه هنا 1 2 مثلا اهي الايمج بتاعها 1، 3 الايمج بتاعها 1، يعني اي حاجه لو حطيتها في الاكس هنا هتطلع لي برضه 1. طيب هنا ده حطيت اي حاجه هتطلع لي نيجاتيف 1، حطيت اي حاجه كونستانت عند النيجاتيف 1 هي ثابته، فده كله الايمج بتاعه مين؟ نيجاتيف 1. طب هحطها ايه؟ هحطها في ست، هعمل لها ايه؟ هعمل لها ست عشان انا عايزه النقطتين دول بس، عايزه النيجاتيف 1 وعايزه ال1، مش عايزه حاجه تانية، نيجاتيف 1 و1 بس. ماشي، مش عايزه اللي ما بينهم، انا اللاين كونستانت ثابت. يا بتكون استوعبتوها. تعالى نشتغل بقى حاجة اسمها مناطني. ايه المناطني دي؟ المناطني دي 3 حاجات، ايه هما؟ يا اسمها يا فيها increase، يا بتزيد، يا اما جزء فيها decrease، يا بتقل، يا اما constant ثابتة. طب تعالى نشوف يعني ايه بتزيد. يعني كل ما انا الاكس بتزيد الواي بتزيد اهي، مثلا طالعه زي ما انت شايفه اهي، انا وانا ماشيه واقفه هنا ماشيه طالعه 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 بتزيد اهي. او عشان تعرفها اكتر هتبقى عامله مع الاكس اكسس acute انجل صغننه acute انجل، دي على طول increase، يبقى الجزء ده increase بيزيد. طيب من اول هنا لحد هنا ده كله ايه؟ ده constant ثابت مش بيتغير. طيب شايفه انا نازله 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 نازله، يبقى ده ايه؟ يبقى ده decrease. طب هنكتبها ازاي؟ بص بقى معايا، هبدا اشوف الصوره على الاكس اكسس، المناطني بيتجاب برضه منين؟ من الاكس اكسس. ماشي، من نيجاتيف 3 همشي لحد مين؟ لحد النيجاتيف 2، المفروض كده معلش، من نيجاتيف 3 لحد النيجاتيف 2، خليها يعني ايه، المفروض تبقى واضحه كده يعني. ماشي، يعني دي بدايتنا اللي هي ايه، ومن هنا برضو كده اهي المفروض تبقى عامله كده. ماشي، سيبك بقى من دول كده عشان تبقى واضحه اكتر بالنسبه لك اهي اللاين اهو. يبقى من نيجاتيف 3 لحد دول ده كل ده الجزء انكيز، يبقى من نيجاتيف 3 تو انكيز. كل المناطني اعملها اوبند من غير ما تفكر، كل المناطني اوبند. طيب ومن ال2 لحد النيجاتيف 2 لحد ال2، نيجاتيف 2 لحد ال2 دي كونستانت ثابته والاتنين اوبند. طيب من 2 لحد ال3 الحته دي ايه؟ بتقل اهي، يبقى دي كيس من 2 ل 3
decrease. ماشي رسم مش احسن حاجة بس تمام، ممكن اظبطها لكم شوية. نظبطها شوية تبقى شكلها احسن. بس كده خلاص تمام اهي. جميل، يا بتكونوا استوعبتوها. تعالوا نخش بقى ايه يعني اكسرسايز، اخر اكسرسايز كده معانا. هنجيب المناطني هنا. هنا المناطني يعني جزء انكيز والديكيز، وانا ماشيه كده هاي عامله انجل اكيوت مع الاكس اكسس بوزيتيف دايركشن اوف اكس اكسس، فاكيد بتزيد، وانا شايفه انها طالعه يبقى دي بتزيد. يبقى من اول فين؟ من اول 0 لحد 2 ده انكيز. طيب فين وبعديها ده كونستانت؟ من اول فين؟ من O2 لحد الانفينيتي، يبقى من 2 للانفينيت دي ايه؟ دي كونستانت ثابته. ماشي، تعالى نشوف الجزء اللي بعده. دي بيحصل لها ايه دي؟ انا ماشيه اهو من هنا بطلع وعامله انجل اكيد تبقى انكريز، يبقى من نيجاتيف 1 لحد 0 انكريز برضه، صح؟ ومن هنا بقى بنزل عامله انجل اوبتيوس مع البوزيتيف دايركشن اوف اكس اكسس، اوبتيوس كبيره. عايز تعملها بالطريقه دي براحتك، انا بنزل اهو، يبقى دي ديكيز بتقل من اول فين؟ ما تقوليش 3 والنبي، ما حدش يقول لي 3. اشوف الايمج بتاعتها من عند الاكس من 0 لحد ايه؟ 4. يبقى من 0 ل 4 اوبن برضو كلها دي ايه؟ ديكيز. اوكي، طب تعالى نشوف الجزء اللي بعده. نمبر 3 اهو، بص بقى معايا اهو، من النيجاتيف عندي الجزء ده ايه؟ ده الجزء ده ايه؟ لو طولته هيبقى ايه؟ بيقل اهو، بينزل، او اعمل طوله كده هيعمل انجل اوبتيوس، يبقى ده الجزء ده ديكيز من اول فين؟ من اول نيجاتيف 1 لحد 1، يبقى من نيجاتيف 1 ل 1 ده ديكيز. طيب من هنا بقى اهو ماشيه كده بزيد او انجل اكيوت تبقى من اول فين؟ شوف الاكس من 1 لحد ايه؟ لحد الانفينيتي دي ايه؟ سوري لحد الانفينيتي، ودي كانت انفينيتي برضو في سهم هنا، يبقى دي طالما في سهم عشان انا ما شفتش السهم ده، يبقى دي ايه؟ من اول النيجاتيف انفينيتي. سوري يا جماعه، من اول النيجاتيف انفينيتي لحد ال1. وهنا من ال1 لحد الانفينيتي كل دي ايه؟ ان كيس بتزيد. ماشي، يا رب تكونوا استوعبتوا الدرس معايا والموضوع بقى سهل عليكم. لو في اي اسئله ممكن تكتبوا لي في الكومنتس. وشغالين حصص اونلاين، ممكن تحجزوا مع التيم بتاعي على الواتساب. الرقم بتاع الواتساب موجود عندك. وبالتوفيق يا رب كلكم تبقوا ناجحين. مع السلامه.